هنعمل النهارده ألذ وأطعم الحلو البارد الرهيب اللي انتوا شايفينه ده. حلو الرمان بجد، من الرمانية الواحدة هنعمل حلو الرمان الرهيب وطعمها خطير بجد، رهيبة وطريقتها سهلة جدا وطلباتها موجودة في كل بيت. يا ريت لو أول مرة بتشوفيني يا ريت تشتركي في القناة، تنوري قناتي وتفعلي زر الجرس على الكل عشان كل جديد يوصلك بإشعار إن عملت فيديو جديد النهارده. ويا ريت ما تنسينيش في اللايك فضلا وليس أمرا، اللايك يا جماعة. تعالوا بقى نشوف الطريقة الحلوة دي. بجد كانت يعني طعمها خطير وسهلة جدا، وعملتها في 5 دقايق بالظبط كانت جاهزة معايا. تعالوا نشوف الطريقة والمكونات بتاعتها. هي رمانية واحدة بس اللي هعوزها، وتعالوا نشوف الطريقة الصح بتاعتها. يا ريت تتابعوا الفيديو للآخر عشان كلها خطوات مهمة ما تفوتكوش، لأنها طريقة سهلة جدا وبسيطة، بس تابعوا الفيديو للآخر. ويا ريت ما تنسونيش بقى في التعليق، حلو منكم كده يفرحني يا جماعة، تعليقاتكم الحلوة بتفرحني. معايا واحده من الرمان هبتدي اقطعها بطريقه حلوه قوي، يعني بجد يعني طريقه حلوه لتقطيع الرمان وسهله قوي. هبتدي بقى افصصها كده زي ما انتم شايفين. هي واحده، لو عايزين تزودوا الكميه اعملوا رمانتين. انا مش محتاجه اقل رمانيه واحده بس. ولو كان الرمان معاكم مش مسكر، ده احسن طريقه بقى، واحسن طريقه للرمان ان انت تعمليها بالطريقه دي. لو طلع الرمان عندك مش مسكر تعمليه بالطريقه دي. انا خلاص فصصت الرمانيه كلها معايا اهي، وهبتدي انزل عليهم بمعلقه سكر عشان تشرب منه السكر وتبقى محليه في الطريقه اللي انا هعملها دلوقتي. خلاص شربتها خالص من السكر اهو، اركنها على جنب لحد ما تشرب من السكر خالص. وابتدي بقى اشوف ايه معايا. كوبايتين من اللبن، كوبايتين بس من اللبن، حابه تضاعفي الكميه براحتك. ومعايا معاهم معلقتين من النشا هرميين خالص، معلقتين من النشا الطعام يا جماعه، النشا العادي. ومعلقتين كبار من السكر، اكتر من كده او 3 معالق من السكر. لو انت حابه تخليها محليه قوي زودي السكر. يعني بجد طريقه سهله جدا وطعمها كانت خطيره وهتعجبكم جدا وهتعجب اولادكم. يعني حاجه كده مكونات بسيطه في البيت هتلاقي نفسك عملت حاجه كده حلوه برد كده جميله. وطبعا تغييرا عن الرمان، وكمان لو مش محلي معاكي كمان بقى دي بتبقى احسن نتيجه للرمان. انا خلاص دوبتها اهو، خليتها كريمه خالص. المهلبيه خليتها شايفين سمكها تقيل، هي كوبايتين اللبن بياخدوا معلقتين هرميين من النشا. دي المهلبيه المظبوطه. معايا بقى الرمان. هبتدي بقى اضرب الرمان خالص في كبه، في خلاط، في مضرب صغير. المهم ان انا ضربتهم خالص ونعمتهم كده، وابتدي بقى اصفيهم عشان انا عايزه الميه بس، مش عايزه البذر الرمان اللي في قلب الرمانه، لا انا عايزه الميه الرمان بس. ابتدي اصفيهم كويس خالص، وانزل كل الميه بتاعتهم والعصاره بتاعتهم، وارمي القلب بتاعهم ده عشان يبقى ناشف طبعا، فانا مش حباه ومش مستحبه خالص. معايا خلاص ميه الرمان اهي، هنزل عليهم بمعلقتين سكر كبار، حابه تحليها قوي حسب رغبتك. ومعايا لون طعام عشان نعزز اللون كده ونخلي اللون شكله حلو. معايا لون طعام احمر. ده مش غالي يا جماعه، الانبوبه اللي في ايدي دي عامله حوالي 5 جنيه او 10 جنيه. ابتديت ادوب بقى اللي انتوا شايفينه ده مع بعض. وبعد كده هنزل بمعلقه النشا اللي هتتمسك معايا المكون اللي احنا عاملينه ده، ميه العصير الرمان. وابتدي ادوبهم كويس على البارد قبل ما احطهم على النار، عشان النشا لازم يتدوب على البارد، لو دوبتيه وهو سخن هيكتل معاكي. خلاص انا دوبتهم خالص على البارد اهو، وابتدي احطهم على النار، ومسافه ما تمسك معايا انتوا هتشوفوا المنظر دلوقتي اول ما احطهم على النار على طول. بس انا بدوب النشا كويس خالص. خلاص اهي ابتدت ربطت معايا اهي، وابتديت اقلب باستمرار عشان ما تبقاش مخرزه معايا او مكلكعه معايا بمعنى اصح. فابتدي ادوب كويس قوي بالمعلقه اللي انتوا شايفينها دي السيليكون. فعايزين تعملها في حلقه المونيا عادي اللي انتوا عندكم يعني الموجود يعني. ابتديت اقلب بقى خالص اهي، اتربطت معايا خالص اهي، وابتديت اقلب باستمرار زي ما انتوا شايفين كده. خلاص هي هطفي عليها النار لانها بقت كريمه خالص، انا مش عايزاها تتمسك اكتر من كده. وهنزل عليها بالطبقه الاولانيه من اللي احنا عملناه. اول طبقه عملناها اهي المهلبيه الاول طبقه، وهننزل عليها بقى بالرمان. بجد طريقه رهيبه وسهله جدا وطعمها هيبهركوا بجد، يعني خطيره وسهله. المهم بقى ابتدي اسوي الصينيه اللي انتوا شايفينها دي، ابتدي اسوي بقى طبقه الرمان خالص عشان تبقى طبقه من المهلبيه وطبقه من الرمان. هنزل بقى عندك بقى شويه رمان كده مفصصين كده، هنزل عليهم بالرمان كده. خلاص انا سويتها، هبتدي اسويها بس كده عشان يبقى شكلها حلو. وهنزل عليها بالرمان اللي معايا ده. عايزه بقى تقطعي موز، تقطعي رمان، اي نوع فاكهه عندك انت حابه تحطيه غير الرمان براحتك. انا حبيت ازوق كده بالرمان لانها انا عاملاها اصلا حلو الرمان. لو انت عندك اي نوع فاكهه تاني عادي اعملي بيه. انا هحطها في التلاجة حوالي ساعة. انا طلعتها دلوقتي من التلاجة، هي ساعة بس او ساعتين، وهتلاقيها اتمسكت معاكي خالص وبقت
حاجه كده بقى خرافه بجد. فكره جدا حلوه قوي وطعمها جميل قوي وهتعجبكم، وجربوها. وما تنسونيش بقى في تعليق حلو منكم كده لو انت مكمله الفيديو للاخر. ما تنسينيش في تعليق حلو ولايك منك بقى فضلا وليس امرا. اللايك يا جماعه عشان بيرفع اليوتيوب بيقترحنا اكتر. باي باي واشوفكم في فيديو جديد وبالف هنا وشفا يا حبايبي.